السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده جولتنا حلوة جدا. انا قلت كده اخرج وما خدتش الولاد معايا. عايزه اقول لكم يعني كانت خروجة امهات كده انا واصحابي، وقلنا كده ننزل كمان في وقت حلو اللي هو يعني العصر بيأذن علينا واحنا بره، عشان الجو يبقى كويس، ما يبقاش حر والشمس ما تبقاش قوية. واخترنا يوم الحد بالتحديد. هتقولوا لي المحلات قافلة ووسط البلد بيبقى قافل، بس عايزه اقول لكم ده احسن قرار اخدناه. والله فعلا كان اليوم متوازن ما بين محلات شوية فاتحة والمعظم والأكتر كان قافل، بس احنا استمتعنا واتجولنا وكان في محلات حلوة جدا. كل اللي احنا كنا محتاجينه كان فاتح. رحنا فين؟ احنا طبعا في المنشية، ورحنا طبعا يعني اتجولنا لحد بحري. فعايزه اقول لكم شارع فرنسا كان قافل، من محلات الذهب كلها كانت قافله، بس كان في محلات الملابس والديكورات والحاجات دي كلها اتفرجنا عليها وكده واستمتعنا بالتمشيه. وكنا كمان ناويين نروح كمال سعد. تمام، كمال سعد ده للناس اللي مش من اسكندريه مكتبه كبيره، او يعتبر شوارع كبيره عباره عن مكتبه مفتوحه بتشتري منها حاجه المدارس، وكل موسم بتلقي فيها الموسم بتاعه. يعني لو رمضان هتلقي كل الشوارع مفروشه حاجه رمضان، مدارس هتلقي كل الشوارع مفروشه مدارس، وهكذا بقى. وطبعا كل سنه وانتم طيبين، المولد النبوي برضو، فهتلقوا بقى عرايس المولد كتير وحاجات كتيره قوي قوي. طبعا ما نسيناش ابدا ان احنا ندخل محلات ديكور وحاجات حلوه كده. كان عندهم لانش بوكس وازايز كتيره جدا، كل انواع الازايز، الميه والعصير والترمس كلها بانواعها متوفره ومتواجده. وطبعا يعني عايزه اقول لكم في اختلاف اسعار من مكان للتاني، وفي كمان اختلافات ما بين الاصلي واللي مش اصلي. ففي حاجات كده يعني محتاجه منك تدقيق شويه وانت بتشتري، عشان تبقي عارفه انت ناويه تجيبي ايه بالتحديد. فاحنا ما فوتناش حاجه، ما اتفرجناش عليها وما دخلناش مكان او ما سيبناش مكان ما دخلناهوش. انا هنا كنت بسأل على اسعار المجات. المجات عجباني جدا، في حاجات انا بحبها وفي حاجات يعني بحسها ديكور اكتر مش استخدام. فهي مثلا هنا بتوريني ان دي ب 125، في حاجات كانت ب 200 وشويه، في حاجات ب 75 جنيه. كل اللي فوق ده اللي هو الازاز برضو بيبدأ ب75 جنيه. الشخصيات بقى والحاجات البارزة دي بتكون تكلفتها أعلى شوية. فهي كانت بتقولي رينج أسعار، مش بتقولي واحد واحد، لأن كان كل قطعة ليها سعرها المنفصل. يعني صعب إن أنا أحصر كل الأنواع دي بأسعارها. اللي طبعا ترند جدا جدا بقاله كذا سنة، وهي المراوح المحمولة دي، حلوة جدا على فكرة وعملية قوي. ولو معاكي باور بانك وعايزة تروحي بيها بره البيت فهي فعلا تحفة. الجو حر قوي حتى وانتي ماشية في الشارع، فهي منقذة كده، تبقي ماسكاها وبتهوي. اسعارها برضو متفاوتة من مكان للتاني وعلى حسب حجمها، فهي عملية جدا يعني. انا جربتها. المهم بقى دخلنا هنا على كمال سعد او منطقة كمال سعد. كمال سعد نفسه كان قافل، هو عنده كذا مول جنب بعض. احنا بقى حاولنا كده يعني ايه نتفرج، واشترينا شوية حاجات. مش هقولكم ان احنا ما اشتريناش، بس يعني ما حبيناش نشيل كل حاجة بتقلها من هنا. احنا اصلا يعني لما شفنا بقى الهدوء ويعتبر كده مش زحمه النهارده، عشان زي ما قلت لكم يوم حد، بصراحه قلنا احنا مش عايزين نشتري قد ما عايزين نستمتع بالجو ده، لان قليل قوي لما تبقي في صيف وتلاقي اسكندريه فاضيه الى حد كبير بالشكل ده. لان زي ما قلت لكم يوم الحد ده بيبقى يعني المحلات معظمها قافله، فالناس معتمده على الموضوع ده، رغم ان احنا في موسم مدارس. فقلنا اكيد محدش قافل، بس لا، لقينا معظم منطقه كمال سعد قافله وظنانه. المهم بقى طلعنا كده على القلعه، قلعة قايتباي. طلعنا هناك وتمشينا. الجو كان رائع في منتهى الجمال. زي ما انتم شايفين الغروب كان خلاص غرب، يعني احنا يدوب كده لحقنا الإضاءة الأخيرة بتاعة الغروب، والمكان كان جميل جدا. وعايزه اقول لكم مفيش رسوم دخول لحد المكان ده، يعني كل المكان اللي انتم شايفينه الكبير الواسع ده ما فيهوش رسوم دخول خالص. هي القلعة نفسها عشان تخشيها كزيارة فيها تذاكر دخول، بس احنا ما دخلناش وما اعرفش يعني، ما عنديش فكرة سعرها كام. في طبعا بالليل الساعة 8 بيبدأ حجز الصوت والضوء اللي في القلعة ده، برضو بيكون الحجز من خلال بوابة القلعة نفسها. تروحي لحد بوابة القلعة تحجزي البرنامج اللي انت عايزاه بالميعاد اللي انت عايزاه، وتقطعي التيكت بتاعك وتنتظري بره بقى تتمشي، تقضي وقت حلو وترجعي لهم على ميعاد الدخول بالظبط. البرنامج تقريبا كل نص ساعة، بس رائع، الناس كلها بتشكر فيه. احنا من كتر ما كنا عايزين نلف في كل حتة كنا عايزين نخشه، بس قلنا ده هيضيع وقتنا اكتر، واحنا عايزين يعني عايزين ناكل ايس كريم، وعايزين نتمشى في بحري، وعايزين نشم ريحه اليود بتاعه البحر. وكلنا كبده كمان رغم ان هي ما كانتش في المخطط بتاعنا خالص، بس ريحتها كانت تحفه. احنا هنا قعدنا عند الصعيدي، كنا عايزين نقعد عند النظامي، بس كان وقتها مفيش كراسي مفروشه في المكان نهائي.
ففي حملات كده بتبقى في اسكندريه الحاليه، يعني ما بيبقاش فيها توفر اماكن للجلوس على الرصيف عشان الازالات وكده، ففي اوقات معينه بيبقى متوفر واوقات لا، انتي وحظك. فاحنا الوقت اللي رحنا فيه النظامي كان شايل الكراسي، اول ما خلصنا ورجعنا تاني لقيناه حط الكراسي تاني. فهو بقى زي ما قلت لكم كده، على حظك بقى يبقى هناك في ايه. طبعا الايس كريم احنا طلبنا رز بلبن بالايس كريم والمكسرات، بس طبعا يعني اللي لا يعلى عليه في الموضوع ده هو الشيخ وفيق. احنا مرضناش نروح هناك برضو لان بتركبي تاني وتروحي راس التين جوه شويه، فبرضو ده كان هياخد مننا وقت. احنا خلينا نفسنا كده من بره في بحري عشان نعرف نروح كمان، والدنيا ايه ما تبقاش ضلمت علينا قوي. احنا طبعا يعني عايزه اقول لكم، انا بالنسبه لي انا شخصيا من النوادر ان انا اخرج لوحدي، من النوادر انا عمري ما خرجت لوحدي بالليل. بره العجمي، يعني بره العجمي لا ما عملتهاش، بس دي كانت تجربة رائعة. حسيت ان انا منطلقة بجد. الواحد محتاج يغير جو، محتاج يغير مكان يروحه، محتاج يبقى معاه صحبته اللي بيحبها. مش شرط ابدا نروح اماكن يعني فخمة، دي اكتر اماكن لينا كلنا كاسكندرانية ذكريات فيها وجولات فيها في كل الاعمار وفي كل المناسبات. تلاقي الناس بتتفسح في محطة الرمل، في المنشية، في بحري. ابسط حاجة الناس كانت بتاخد ولادها وتروح تاكل ايس كريم في بحري وترجع تاني. فخروجه بسيطه جدا جدا بس فيها سعاده كبيره قوي والترفيه ويعني عايزه اقول لكم كفايه ريحه البحر. مش هقول لكم ننزل البحر، احنا كفايه نشوفه ونشم ريحته، نتمشى عليه شويه. وبما ان الولاد مش معانا فدي كانت حاجه ممتعه بالنسبه لنا جدا. احنا هنا كنا قعدنا بقى عند محل كبده بس والله نسيت اسمه، وقعدنا بقى ايه نطلع المشتريات، كلنا طلعنا مشترياتنا مع بعضها كده، جبنا قليمه وجبت ستيكر لمسك وجبت لها الوان خشب. الحاجات دي كلها للاستخدام اللي هو يعني اليومين دول، مش للمدارس ولا حاجه. واللي طالع بقى يعني الولاد بتحبه قوي السكويشي ده، مش بجد انا عمري ما كنت متخيله ان انا هشتريه، بس انا للاسف اشتريت منه للبنات عندي من كتر ما هم عايزينه ومتعلقين بيه. واقول لهم يعني ده بتاع كده طري تحسيه مبلول في ايدك ومستفز، يعني رغم ان هم بيحبوه جدا. بس يعني اسعاره برضو على حسب حجمه، في اشكال كتيره جدا هي بتبقى مغريه كده للاطفال. في كمان حد من الولاد كان طالب الوان اكريليك، فاحنا يعني جبنا كل اللي الولاد نفسهم فيه. حتى العربيات دي كانت حلوه قوي، حجمها حلو وسعرها كان 75 جنيه. فالاسعار في محطه المنشيه وصنانه والاماكن دي بصراحه حلوه قوي. وزي ما قلت لكم كده بتبقي محتاجه تفصلي شويه لو انت يعني ليكي في الموضوع ده. المهم قعدنا اكلنا الكبده بتاعتنا، احنا ما كترناش لان ما كناش عارفين نظامها ايه، وانتوا عارفين الاكل بره برضو ما بيبقاش احسن حاجه، فقلنا ندوقها بسبب ريحتها كانت خطيره. فالحمد لله يعني اتبسطنا جدا جدا بفضل الله. يعني كان يوم جميل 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 وهادي عشان ما فيهوش اطفال. اعملوا كده، حاولوا في يوم كده. انا عارفه ان الولاد بيبقوا اليوم حق علينا، بس انتوا كمان ليكوا حق على نفسكم تخطفوا يوم لو ساعتين تغيروا فيهم جو وترجعوا تاني. ربنا يا رب يعيننا جميعا على كل مسؤولياتنا وعلى الايام اللي جايه وعلى الدراسه. واستمتعوا بوقتكم وحاولوا كده تخلصوا مشترياتكم عشان ما تكونوش مضغوطين الايام اللي جايه. وربنا يا رب يكتب لنا الخير ويوفق اولادنا جميعا. اشوفكم يا رب باذن الله فيديوهات تانية كتير. ما تنسونوش من صالح دعائكم. مع الف سلامه حبايب قلبي.